سوى حركات حلوة. اي صحيح، يلا نهجم عليه. اي بس انا عندي حركات بعد. شعيط، اكو بطولة الملاكمة السنوية، اريدك تشارك بيها وتفوز ببدالي لان اني ما اقدر. اريدك تشارك وتفوز وتجيب الكأس للبيت ونفتخر بيك، واذا ما فزت راح تشبع كتل يا شعيط، راح تشبع كتل. يعني اني اصير ملاكم ويشبعوني كتل، يضربوني، تقبلوها؟ وهسه اريدك تتمرن وتصير قوي حتى تفوز بالبطولة يا شعيط. تدلل سيدي، صار عندي حماس، اركض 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 اركض. وهسه تمرين بالبايسكل حتى تصير عندك لياقة. اي سيدي هذا سهل، شوف السرعة العالية مال شعيط البطل، السرعة العالية، بيب بيب. ولك شعيط عوف التحشيش، اعتبر نفسك بسباق. واعتبر نفسي فايز هم. لا ما فايز، لا ما فايز، لا. ولك شعيط اليوم لازم تتمرن وتصير قوي. هاي شنو؟ تعبنا وملينا وراح نصير ملاكمين. وهذا التمرين 40 دقيقة حتى تصير عندك عضلات وتفوز بكل سهولة. اي سيدي، 1 2 3 4 8 10 40 60 80 90 100. آسف سيدي. ولك شعيط لازم تتمرن زين. هذا شنو؟ انت تحتاج عضلات بطن فلازم تتمرن زين. عافية عافية بالبطل. ها شلون التمرين؟ زين؟ اي زين، ولا كثبت. عافية بالبطل عافية. وقت هذا التمرين هو ساعة. سيدي هاي شنو؟ ليش ساعة؟ قابل هو مسلسل. ولك شعيط عوف الحكي، هاي بطولة مهمة. وهسه شوية خباثة على شعيط. خطية يريد يصير بطل. هاي شنو؟ عوفوني، اتركوني، انقذوني، ساعدوني. هاي منو؟ جوية تعالي. شعيط اركض عيني اركض، يلا ارجع يلا. وين ارجع وين؟ سيدي ساعدني. ولك انت شنو؟ ما يفيد وياك التمرين، ما يفيد وياك الحكي. صباح الخير جوية، هذا ابن عمي اسمه شلش، خطية أول مرة يجي هنا. ها جوية شلونك؟ أنا جيت من القطب الجنوبي، سبحت سبحت سبحت، بعدين شفت حوت، هذا الحوت بلعني، ورا ما بلعني فتح حلقه، أنا انهزمت وهم النوب رجعت، سبحت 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 وانهزمت وجيت هنايا. ابن عمي سواه فيلم هندي. هاي شبيكم عبالكم كذب؟ ترى اني ما اكذب، لعد مرة شفت حوت حيل كبير وقتلته كتل مو طبيعي، انا اصلا ما اكذب ابد. ولك شبيك شعيط، ترى خوفتني، دير بالك تاكل من هذا السمك، هذا بس لي، اريدك تضعف شوية لان صاير هواي سمين يا شعيط. ما تقول لنفسك كأنك برميل. ولك شعيط عيب هيك تحكي، يلا هسه اجي ابقى هنا. خلاكل. ولك شعيط اذا تاكل منهن اطردك من البيت. سووا لنا اكل ترى راح اموت من الجوع. سمك ولكم تعالوا اكلوا وياي. هاي شنو؟ ولكم عوف السمك، هذا مال الغالي. اويلي قلبي. ولك شعيط انا مو قلت لك لا تاكل السمك، ولك شو مسوي؟ ايش بيك؟ تقصد بطريق؟ ولك وينك وبطريق هنايا؟ تعال افتح الباب وانا راح اخلص السمك وانت ما تدري. السمك يا معودين. ولك انت شنو؟ اطلع برا ولك يا غبي، اطلع برا. انا فرحان والحياة حلوة. ولك هاي شنو؟ احلى مفاجأة راح اسويها لحبيبتي، وراح تفرح هواي. جبت لها سمك، هذني عددهن 7، اذا صارن 6 يعني باعتبار شعيط اللي اخذ وحده. شعيط خوش، دير بالك شعيط، اذا خبثت وسويت شي بالبيت راح اوديك الغير مكان. خوش، وهذا المنبه، وهسه راح اروح اجيب حبيبتي واجي. طيبة قلبي مشكلتي دمرت لي حياتي. سمك لا شلش لا، ولك تعال لا تروح. ما هذا؟ لقد جاء شعيط وسوف يقتلكم، اقعدوا راحة يا معودين. ولك تعال، شو بسرعة بلعتهن بويا. كلهن بلعتهن، انا بطل ما حد يقدر لي، راح اطلعهن اني. يلا وينهن؟ هلا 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 بيكم هلا، واخيرا انحلت المشكلة، واخيرا انا كلش فرحان. ولك لازم 7، 1 2 3 4 5 6، ولك بعد وحدة. مساء الخير، ولكم تعالوا شلعتوا قلبي، ولكم تعالوا شعيط البطل يقدم لكم. ما حد يقدر لي. وين ترحون مني؟ وين ترحون مني؟ جيتكم اني، جيتكم. ولكم شنو هاي؟ اني وين؟ ولك ولكم لا تخلوه يشوفنا. هذول وين؟ شنو اختفوا؟ صدوق كذي؟ اي هياتهم شفتهم. ولك شنو هاي؟ اويلي كمين. ولك يا معود خل الزم، لازم الزم. هم زين. ايه دي تعال، ولك تعالي. ولك وين تروح مني؟ شلعت قلبي. هاي شنو؟ الحياة حلوة. ولك جوية تعالي ورانا، يلا تعالي. شلونكم عيني؟ تعالوا لزمتك. ايه ولك هذا فلت وين راح؟ شنو السالفة؟ وهذول وين راحوا؟ وأنا وين رحت؟ هاي شنو؟ ولكم بعد ما اقدر احكي.